بعد ما كان مارك زوكربيرج بيشتري كل شرايح شركة انفيديا من 2022 ل 2025، دلوقتي راح لجوجل وتفاوض على تأجير الشرايح سحابيا في 2026 و2027. عشان كده بقى واضح ليه شركة انفيديا كانت عاوزة تربط اوبن اي اي بيها وتستثمر فيها 100 مليار دولار خوفا من قدرات شركة جوجل. في الوقت نفسه شركة ابل مستفيدة من الصراع اللي بين الشركتين. ما هو خد بالك شركة ابل اصلا هتستخدم خدمات جيميناي جوه اجهزتها تحت مظلة انظمة الذكاء الاصطناعي ابل انتليجنس. وجوجل اعلنت عن مدوناتها الرسمية وقالت ان النسخة الجديدة من سيري هتبقى مدعومة بنموذج جيميناي وهتبقى متوفرة في الشهور الجاية. وبعد ما ابل كانت بتستخدم تشات جي بي تي لتوسيع تجربه الذكاء الاصطناعي الخاصه بيها بعد فشلها في خلق نظامها الخاص وتطويره بسرعه كافيه لمواكبه الشركات الرائده في المجال ده، وما قدرتش تحقق النتيجه اللي ترضي العملاء اللي كانت وعدتهم بيها في 2024. وده كان هو السبب اللي خلاها تلجأ للتعاون مع اوبن اي اي في الاول اصلا. وحتى مع التعاون ده